كل حلقة من رمضان Football Challenge غادي يكونوا ثلاثة ديال المشاركين، وواحد منهم غادي يدوز للحلقة النهائيه. وفي هذه الحلقة معانا الواجدين ولا لا؟ دابا قول لي شكون اللي غادي يبدا. يلا. الثاني، الثاني. يلا سير انت الثاني، يلا. الثاني، الثالث، يلا الدراري يلا. ال challenge الاول غادي يضربوا بيلانتي باليمينيه وبيلانتي بالكوشيه. بالعقل، voilà voilà voilà، gardien حيدك الصعيبه في خبارك. voilà gardien، تصفيقات على gardien. كاين bien joué. اخر واحد، شوف شحال غادي تماركي من بيت. سير، راه كيشجعك باش هو يبقى هو في الصداره شويه. voilà، يلا gardien. قبل ما ندوزو التحدي ثاني نصفقوا على gardien الدراري، تبارك الله. وبيلانتي قريب واخا كتجبدهم. كاين شكون في الصداره؟ انت جوج بيوتا، بيت zéro باش ولكن تقدر تتراطرابا. ولكن ثلاثة تحديات اخرين. ندوزو التحدي الثاني، يلا سير. donc خالد، انت الاول غادي تبدا معنا ال challenge الثاني. 1 2، جوج ديال المرات، يمنيه كوشيه، كل رجل عندك فيها جوج كواري. ما كنخلوها اصاحبي، ايت اورخان الدراري، ما ايت اورخان ما كيتخلعش اصاحبي. يلا سير. بو قاسه. اي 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 اي. دابا عاد ال pied fort ديالك. nice nice. شحال عندك دابا من بيت؟ ثلاثة. جوج بيلانتيات، يمنيه كوشيه. دابا. يلا سير. donc شكون الثاني؟ ما كاينش انت ايت اورخان، ما كاينش باش كواردادو. اجا الدراري ياك، والله حتى كواردادو الدراري والله. يلا سير. ماشي بيش، ماشي بيش، ماشي بيش. شوف غنقول لك واحد ال plan. دابا انت هي ال challenge الاول جبتي فيه zéro بيش ياك، ال challenge الثاني حتى هو zéro بيش، ولكن la bonne nouvelle هي les challenges بجوج اللي مازالين غتقدر تقلب كلشي. يلا سير. محمد، انت الاخر، شحال عندك من بيت؟ واحد. عندك واحد. كيف ما قلت للدراري بشوية ما عندناش الوقت، ça marche. يلا سير. معلم. last one. بو nice واي. donc الشباب سالينا ال challenge الثاني، دابا بقاو لنا جوج ديال les challenges، راه مازال ملعوبه بيناتكم باش غادي نشوفوا شكون اللي غادي يضمن بلاصتو النهائيات. صافي الدراري، يلا الدراري يلا. ال challenge الثالث، عثمان غادي يسونطري 4 ديال الكواري لكل واحد، الا ضربها نيشان بلا ما طيح كتحسب ليه 3 ديال البيوتا، وإلا الكرة دارت rebond واحد في الأرض كتحسب بجوج ديال البيوتا، وإلا ضربت أكثر من ضربة واحدة في الأرض راه كتحسب غير ببيت واحد. يلا بسم الله. جول زير. هاي كاين واحد. نصيحة لكم كاملين، حاول تماركي بعدا ببيت، ما تطمعش. عندك. سير. voilà. سير. صافي الاخرى معلم. دابا أيمن. كواردادو. راه هنا فين خصك دير هنايا. الريمونتادا هنايا. ها انت contrôle. عرفتي اليوم تيريتي مزيان، غير لقيتي gardien مزيان وصافي. شوف. بدا كياخذ ال risque. لا لا لا، لاعب على كل شيء. يا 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 يا. يلا شي 3 points. 3 باقي الاخرى. تماركي 3 تزعزعهم. صفقوا على بالرجوله كاين. شوف. اش قال لك ياسين؟ واش قال لك ولا ما قالهاش لك؟ نعم. شنو قلت لك؟ ها؟ بشوية عليك. بشوية عليك. جبتي 3 points ديالك. دابا انت يا شوف كنتي غارق. انت عاد طلع دابا. حتى الاخر. صافي. ال challenge كامل يلا واحد سير. اخر. سير يلا. سير. هاي. اوه bien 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 bien. ها. كاينه. سير مازال. Voilà. خلاص. خلاص. خلاص خلاص. فار الفار الفار. أنا خلاص. تنسولو الصراحة مول الكاميرا اللي في الجنب، حيت هو اللي عنده احسن angle باش يتبان ليه. يلا سير، بقات لك وحده. يلا بشوية عليك. يا يا يا. عرفت غادي نديرو باش نديرو ال suspense، كل واحد نشوف شحال ماركة. يلا سير. ثلاثة. ثلاثة. أربعة. ثلاثة. ريمون الله عرفتي يتسخر. الدراري هذا ناضي ناضي قبل الوقت. بقى التحدي الاخر. شوف التحدي الاخر، ها باش نقول لكم، هذا راه يقدر يضرب عليكم. دوره راه خدا الثقة. صافي. صافي واجدين. واجدين. يلا. يلا خليهم في commentaire شكون غادي يديها. يلا. ال challenge الرابع غادي يكون فيه بيلانتي، كرة من اليسار، كرة من اليمين، كرة غادي يلوح عليه الجول، واللي غادي يكون فيها نفس الحساب ديال ال challenge اللي فات، واخر كرة غادي تكون عليها جوج ديال البيوتا. هاد ال challenge درناه بالعاني باش تكون فرصة اللي يقدروا بها يقلبوا الحساب كامل. با على شوية. سير سير سير. Bien joué سير. Gardien بشوية، ما عندكمش الوقت الدراري، شوية عليكم. Poteau. ناري كاع كيقول ليه. Voilà. كرة دابا ديال ال gardien. سير. يلا اخر يلا كرة. اخر كرة. اخر كرة. سير ما كاينش عليها جوج بيوت هادي. Puissance de frappe اصاحبي عندك خيالية. خيالي. بالرجوله ناقصك حاجة وحده، précision. Précision. Voilà. حد الان راك داز ال finale. كانوا عنده اربعة. كانوا عنده اربعة. هي دابا شحال ستة. عندك؟ هي ستة النقط. ستة. حد الان انت راك دايز. خصك دابا تماركي ثلاث بيوت وتتعادل. اش كدير لي la pression؟ باش بقى ثلاثة نشجعو بيوت بالعكس. وتعادل ثلاث مع بيوت المتصدر. Voilà. يا يا يا. سير بقاو لك جوج وتتعادل. بشوية شا لا لا بشوية. مازالك اربعة تيرات، غير بشوية عليك. Gardien. واو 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 واو. خمسة. واو واو. خمسة. سير، لوح ليه. خمسة. خمسة. جوج كواري. يا يا. سير سير ما طاحت. ستة. الا ماركيتي هادي غنحبسو، غنطفيو كاميرات. على تحدي. ناضي أجي، أجي، ناضي أجي. ناضي. تعادل مع ايش اورخان. اخر واحد. واش غادي تقلب حتى انت كلشي؟ كلشي possible. شوية عليك. يلا واش سير. دا ياسين؟ Yes. Yes. سير شوية عليك، مازال لك اربعة الكوار. Voilà سير. شوف هتماركي هادي التعادل. ما راه فيها جوج بيوت هاديك. عرفتي منين داز؟ ولكن حتى التسيبه ديال سين واعر سبايدر مان. دابا عندنا واحد تقصى. واحد. جوج متعادلين. خالد وايمن خرجوا بالتعادل، وباش نعرفوا شكون اللي خصو يدوز النهائي رمضان Football Challenge غادي نعطيهم ثلاثة تيرات لكل واحد، اللي ماركا اكبر عدد ديال البيوتا هو اللي غادي يدوز ال finale. سير يلا يلا يلا. اي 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 اي. باقي تعادل. الجول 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 الجول. قال لهم حتى واحد ما غيماركي، غيضربوا كره كره. ايت اورخان versus غواردادو. مازال ملعوبه، ما تخافش، مازال الثالث. اي ماركي. بلاش بلاش غتماركيها دابا حيت واخا هو يماركي يلاه يتحسب ليه بيت. عطية. الله الله الله، اش بالك بيت ولا ماشي بيت؟ اش كتقول؟ واو. مازال ملعوبه. بيتات. انا بغيت بيتات. اه bravo، voilà، بغينا fair-play تسالموا الدراري، bravo. voilà، bravo عليك. برافو عليك. ايت اورخان هو اللي ربح هاد ال challenge. خالد هو اللي تأهل نهائي رمضان football challenge بسبعة د البيوت. ما تنساوش خلونا في commentaire احسن بيت عجبكم في هذه الحلقه. نتلاقاو في الحلقة الثانيه، تهلاو.